علاش هادشي كامل؟ حيت مع الاسف في البرد الخدمة كتكون قليله، وكانت عندي القضية باردة نيت يعني ديال بصح. السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو الجديد، البارح كنقلب في الارشيف ديال القناة وفي الفيديوهات القديمة وانا نلقى الدار هذه. درت ليها واحد الفيديو شحال هذه، وهذاك الفيديو ما كنتش مسالي ليه ودرتو بالزربه ولحتو في القناة، الناس ما تسوقوش ليه، بقى مهجور في القناة، الناس ما شافوش هذا الفيديو هذا. واليوم بغيت نعاود لكم القصة ديال هذا الفيديو والقصه ديال هاد الدار هذه. هاد الدار هذه خدمتها بواحد الثمن رخيص بزاف، واحد الثمن رخيص بزاف، تقريبا 2200 درهم. وكنعتبر هاد الخدمة هذه من الخدامي اللي تصيدت فيهم صراحة، تصيدت فيهم حيت خدمتهم بواحد الثمن اللي هو رخيص. درت ليها couche ديال l'enduit، البيبان فيرنيتهم، درت بزاف ديال الالوان. المهم تمحنت فيها بزاف في الدار هادي ودوزتها بواحد الثمن رخيص بزاف. علاش هادشي كامل؟ حيت مع الاسف في البرد الخدمة كتكون قليله، وكانت عندي القضية باردة نيت يعني ديال بصح، القضية كانت باردة عندي مزيان. وهاد السيد هذا ملي جا عندي فايت ليا صبغت ليه شي بريكولات، فايت ليا صبغت ليه واحد الحانوت، صبغت ليه واحد جوج ريدوات، صبغت ليه واحد ال grillage، كنت كنبريكولي عنده مرة مرة. ولكن عندي قصة مع هاد السيد هذا، حيت ملي مشيت عنده لقيته صباغ. قال لي ودي انا راه كنت حريفي ديال الصباغه، وشحال هادي راه خليت الخدمة ديال الصباغه، ودابا راني قلبت الحرفة وليت خدام في هادشي ديال البيع والشراء. ولكن بعد ذلك سبحان الله العظيم، الله كيقول لك ان مع العسر يسرا، جاب ليا واحد الخديمه حدا هذيك نيت، بحال قلتي عوضت فيها دوك الخسائر اللي خسرتهم في هذيك الدار ديالو، حيت دوزتها بواحد الثمن اللي هو رخيص بزاف. وكنعتبر هذيك الدار صراحة الخدمة اللي درت فيها خدمة اللي هي معتبره، خدمة متقونه بزاف، فيها واحد الاتقان قليل فين كندير هذا الاتقان هذا، وخدمت مزيان في هذيك الدار.